الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة السنة الهجرية الجديدة 1433 هجرية. كاد أن ينسينا الطاغية هذه السنوات المباركة، السنوات الهجرية نحتفل بها احتفال خاص، ونعلن على رؤوس الأشهاد بأن التأريخ في ليبيا هو حسب التاريخ الهجري كما هي سنة هذه الأمة المباركة، اتباعا للسادة الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. أولا يشرفني أن أرحب بالجميع، وقبل أن أقول أي شيء عن أي شيء أريد أن أرحب بسيدي وشيخي السيد الأستاذ الشيخ دوكال العالم مقرئ البلاد الليبية، ليرحب بهؤلاء الشباب وليعطينا بعض الكلمات تنور الطريق على هدي الله وهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فليتفضل سيدي الشيخ دوكال العالم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسلك طريقه إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، أبناءنا الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأحيي الإخوة الأحباء والأصدقاء والأبناء البررة لليبيا المباركة في هذه السفارة الطيبة، وعلى رأسهم الأخ الكريم الدكتور العارف وزملائه الذين يبذلون جهودا مباركة وطيبة لجمع الشمل وجمع الكلمة وتوحيد الصف والمشاركة بإخوانهم ومع إخوانهم في ليبيا الحبيبة في أزمتها التي مرت بها، والتي من الله علينا بالنصر والتأييد والتوفيق، ولله الحمد أولا وآخرا. وأيضا أحيي هؤلاء الشباب، ويشرفني أن أشرف بحضوري معهم ولقائي معهم، شباب الرياضة. وعندما نقول الرياضة لابد علينا أن نتذكر أيها الشباب الرياضة بشقيها، الرياضة البدنية اللي هي المادية، والرياضة الروحية. ولأننا ننظر إلى الرياضة النظرة العظيمة، النظرة من خلال توجيهات الإسلام وتعاليم الإسلام التي نؤدي بها رسالة عظيمة. لأن الرياضة نحن نتميز عن بقية العالم الآخر غير المسلمين بأن معنى الرياضة لها معنى عظيم، ولا بد أن نفهمها حق الفهم، ولا بد أن ندرك حقيقة الرياضة وفوائد الرياضة وما يترتب على الرياضة من نتائج. وبالتالي عندما نروض أجسامنا، أولا هذه الرياضة وخاصة المتمثل الآن واللي تتدرج من العمل الفردي للإنسان أنه يعد نفسه ويروض نفسه ويحافظ على صحته، لأننا نتذكر التوجيهات الإسلامية: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، لأن قوة الإنسان تعينه على الطاعة وتعينه على أداء الرسالة على أكمل وجه. حتى العبادة عندما يكون الإنسان صحيحا معافى قويا لها لذة ولها نكهة غير ما يكون ضعيفا وهزيما ومريضا. وأيضا نتذكر بهذه الرياضة أولا وسيلة للتعارف بين الأمم والشعوب، ولولا هذه الطريقة اللي ربنا من بها علينا
وعلمنا إياها ووجهنا إليها ما كنا في هذا المكان نلتقي بإخوة لنا لم نعرفهم ولم نكن نحلم أننا نلتقي بهم. ولذلك تأكيدا لقول الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. والتعارف معناها التواصل والتوادد والتآزر والتعاون على الخير وعلى ما فيه صلاح البشرية والإنسانية عامة، ليس للمسلمين فقط بل للكل، لأن المسلم لابد أن ندرك بأنه رحمة للعالمين، ولأنه أول ركن من أركان الإسلام بعد شهادة أن لا إله إلا الله الصلاة، وأول شرط ركن فيها الفاتحة. والفاتحة أولها لابد أن نتذكر قول الله تعالى: الحمد لله رب العالمين. رب العالمين، فعندما أنت تشعر بأنه هو رب العالمين لابد وأن تحترم العالم كله اللي هو ربه رب العالمين الذي أنت تعبده وفرض عليك أن تعبده، ولأن في عبادته الخير والنجاة في الدنيا والآخرة. وأيضا نتذكر قول الحبيب صلى الله عليه وسلم عندما نمارس الرياضة وعندما نحافظ على أجسامنا: لا نقصد بالرياضة ونحمل معنى الرياضة على أننا نبالي لنفوس أو أننا نبني أجساما، وإلا لكانت ممكن الحيوانات أقوى منا وأشد منا صلابة وقوة، ولكن نحن نبني أجسامنا من أجل أن نؤدي رسالتنا بقوة، وأن نعطي أكثر وأن نؤدي أكثر وأن نتواصل أكثر وأن نتذكر ونتحمل المسؤولية ونعرف قيمة النعمة التي نجنيها من الرياضة وما هو الواجب علينا. ولذلك نتذكر توجيهات الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، ومن بينها عن شبابه فيما أبلاه. وأيضا قوله صلى الله عليه وسلم: اغتنم 5 قبل 5، ومنها شبابك قبل حرمك. شوف شباب فترة المرحلة التي تكون فيها القوة والفتوة والإمكانيات والقدرة، كيف نستفيد منها وكيف نستغلها وكيف نستفيد منها في الدنيا والآخرة. لابد أن نستحضر هذه النعمة ونتذكر نعمة الله علينا ونعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى، ومن بينها نعمة الصحة الناتجة وخاصة عن الرياضة، وأن نستغل الرياضة في الطريق الصحيح. لا يهمنا يعني النتيجة بتاع المؤقتة والغير ثابتة، الفوز والخسارة، وإنما دائما نحن فائزون لأننا ننطلق من توجيهات الإسلام ونتذكر نعمة الله علينا ونسخر هذه الرياضة، سواء كنا فزنا لأن من أجل أن نواصل وأن نتواصل مع الآخرين وأن نبلغهم رسالة الله وأن نعطيهم الصورة الحقيقية لسلوك المسلم المؤمن الذي يعبد الله ويوحد الله. وش عبادة الله أنك أنت تصلي 24 ساعة ولا منزوي في مسجد وإلا في صومعة وإلا مختلي على نفسك، وإنما التواصل والعبادة الحقة خير الناس أنفعهم للناس، أن تكون مع الناس وأن تؤدي واجبك من صلاة وصوم وزكاة وحج وغيرها من المعاملات والتواصل وعمل الخير والاستفادة من هذه المنافع والقوة والنعم اللي ربنا أعطاها إياك، وأن تسخرها لله وأن تكون دائما على اتصال بالله وشكر لله حتى يبارك الله عز وجل في عبادتك وفي طاعتك وفي رياضتك عندما تكون مع الله وتقول له يا رب، وأنت معه في السراء والضراء. عندما تكون معه في السراء يكون معك في الضراء، عند الشدائد وعند الضغط عليكم تقول يا رب بعد أن تبذلوا ما عليكم وأن تسعوا، فربنا سبحانه وتعالى يوفقكم. إن كان في خسارة فهي خير، وإن كان ربح فهو خير. المهم أن تكون مع الله وتقول الحمد لله على كل حال، وأن تحمل هذه المعاني وأن تشعر بهذا الشعور، أن تكون عبدا خالصا لله. حتى وأنت تلعب في الرياضة تقول يا الله بسم الله توكلت على الله أفوض أمري الله، كل ذلك تكون مع الله دائما وتحافظ على الطاعات والواجبات الوقتية مع أداء رسالتك، وتنطلق في معاملتك وفي تدريبك وفي منافستك الشريفة بقلب كبير وصدر منشرح ونفس مطمئنة. لا يهمك النتائج بيد الله. أنت كن مع الله فالله يكون معك، والنتيجة التي تكون هي خير لك.
لابد أن تكون راضيا بها وفيها ولها خير، وأن تحافظ، لأنك عندما تكون مع الله ربنا سبحانه وتعالى يزيدك قوة، يزيد توفيق، يزيدك محافظة على الصحة، تسجل في رصيدك وأن هذه اللحظات اللي من حياتك أنت تتدرب وتتمرن فيها وتعمل الرياضة فيها تجدها عندك، رغم أنك أنت تتسلم أحيانا فيها تسلية وترويح على النفس وتستفيد منها، لكن عندما تكون مع الله وتستذكر نعمة الله عليك وأن هذا من فضل الله عليك، أيضا تكون لك دخرا يوم القيامة تلقاها قدامك أمامك. لكن إن كنت قاطع عن الصلة بالله وأن تلعب، يعني ما الفرق؟ يعني أنت بينك وبين الحيوان، لأنك أنت ما عندكش هدفك هو أنك أنت تفوز وتخسر وتربح، مرات تنكسر ومرات ممكن تعوق ومرحلة مؤقتة وتنتهي. لكن عندما تكون مع الله يبارك فيها ويكون عندك فيها رصيد وتكون أعمال خيرة ويكون فيها طاعة وفيها جزاء طيب، وأنت دائما والكمبيوتر يسجل لك محافظ لا يترك لك شيئا. ولذلك هذه العوامل لابد شبابنا أن تكون عندكم، وأن تبلغوا بها زملائكم وأبنائكم وتلاميذكم والمتمرنين والممرنين ولكل من تلقونه، سواء كان من أهلكم ومن بلادكم أو من غيركم. لابد أن تكون عندكم هذه المعاني وهذه الروح وهذا الصفاء لكي تكونوا مع الله ويكون الله معكم ويبارك لكم رياضتكم وفي أجسادكم، وربنا سبحانه وتعالى يكتب لكم الجزاء الطيب والأجر العظيم، لأن ربنا يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ونجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. للأسف عندنا الرياضة، احنا نظرة رياضة عند الكثيرين وخاصة في السابق ربما تو الآن، يعني كانت نظرة متاع لهو ولعب تضيع وقت، وهذا يعني طايش ما عنده عقل، وهذا في أي موقع يكون مع الله ويؤدي رسالته تكون عند النظر بعيدة. وأنتم لابد أن تفهموا بأنكم رسل رحمة، لأن هذا ميراث النبوة الذي ورثناه عن رسولنا صلى الله عليه وسلم من رسولنا، والرسول بعث قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بهذا الكتاب. وهذا الكتاب اللي نحن نحمله لابد علينا أن نأخذ جزءا من وقتنا وأن نطلع عليه. لا أقول لكم لابد أن تحفظوا وأن تتلوا أركابكم وأن تجلسوا وأن تقضوا وتتركوا أشغالكم، لا، بل بالعكس، أن تأخذوا جزءا من وقتكم لتلاوة آيات. ويا حبذا لو يكون من بينكم من يتقن وتصححون عنده الآيات، لأن القرآن لابد فيه من التلقي والمشافهة، وأن تصححوها لكي تقرؤون كلام الله كما أنزل وكما أنزله الله عز وجل، ولكي تستفيدوا ويبارك الله لكم ويكون وسيلة لكم للقرب من الله ووسيلة للاستغاثة بالله والنجدة بالله عند الحاجة وعند الضرورة، وفي نفس الوقت لكي تأخذوا قسطا من الثقافة الروحية والإسلامية والدينية اللي نحن في حاجة إليها. فلذلك لا تقطعوا صلتكم بكتاب الله، ولا تقطعوا صلتكم بدينكم، وكونوا رسل وكونوا رحماء ورحمة، لأن في كتاب الله من التوجيهات التي فيها السعادة وفيها الرحمة وفيها الدروس اللي تزودنا بالطاقات الروحية اللي تمكننا من الأخلاق العالية ومن السلوك العالي ومن الكلم الطيب، ونكون رسل على وجه الأرض تمشي وتبلغ رسالة الله ونهدي الناس. لأن يهدي الله بك رجلا خير لك من الدنيا وما فيها. مش شرط أن يكون شيخ وإمامة ومالي وفقه، لا، أنت بكلمة طيبة. ولذلك الصحابة رضوان الله عليهم، هل فتح الإسلام اللي دخلوا البلدان كلها ما كانوا له كلهم يحفظوا القرآن ولا كلهم يعني فقهاء وعلماء ومفكرين، لا، كانوا ناس تجار وعاملين عدين وسواح ويطلعوا وينتقلوا، والمكان اللي يدخلوا فيه يصلوا ويعبدوا الله سبحانه وتعالى ويتعاملوا مع الناس بالأخلاق الإسلامية، فدخل الناس في دين الله أفواجا. فكثير من العالم وقارات بأكملها المسلمون اللي فيها والإسلام دخل واكتسحها بالتعارف والتلاقي العادي، ولكن بالمعاملة بالكلمة الطيبة والأخلاق الإسلامية الفاضلة. فهذه اللي نحن محتاجين إليها، وينبغي أن نتمسك بها ونتواصل بها، اللي هي منهج التسامح والتصافح والعفو والإعراض عن الجاهلين والقول الحسن والكلمة الطيب. هذا هو الذي نستفيده
مع الرياضة ومع النعم التي لا تعد ولا تحصى اللي ربنا أكرمنا بها، واللي نحن في حاجة في هذا العهد المبارك الجديد، عهد الثورة، ثورة الشباب والشيب، ثورة المجتمع الشعب الكامل، واللي هي نعمة وفضل وكرم من الله سبحانه وتعالى. فعلينا أن نتواصي وأن نتمسك بها، لأن هذا الاعتصام بحبل الله العروة الوثقى اللي لا انفصام لها، واللي فيها الخير والمستقبل الطيب. ونحن نحيي شبابنا من فريق المنتخب الليبي، سواء كان على مستوى الشطرنج معهم أو مستوى روح كرة القدم، فنتمنى لكم التوفيق والمستقبل الزاهر، ومن انتصار إلى انتصار إن شاء الله. وربنا يبارك فيكم ويفتح عليكم ويجعلكم دعاء ونموذج وأعلام، سواء كان في القدم وفي اللعب وفي إعطاء الصورة في الحركات الجيدة والعطاء والتمرين الجيد، أو في الدعوة إلى الله وإعطاء الصورة الحقيقية للأخلاق الفاضلة للإسلام اللي يشمل الجميع. لذلك للأسف الإسلام اللي الآن يشوه ويحاول أعداء الإسلام ومن داخل المسلمين للأسف الجهلة أن الإسلام هذا خطر، وأنه لأنه يقصي الآخر، ولأنه يمنع الآخر، ولأنه يعني يشد الناس. لا بالعكس، الإسلام هو الانفتاح، هو الذي يضم العالم كله. إذا كان ربنا يقول ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، ويقول وقولوا للناس حسنا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ ما في إكراه ولا فيه إجبار، وإنما دعوة بالحكمة والموعظة الحسنة، دعوة إلى الأخوة والتعارف والتعاون والتآزر، ولا عدوانية ولا اعتداء ولا إقصاء. لكم دينكم ولي دين. ما في هالكلام هذا والإشاعات والحملات الشنعاء. الإسلام غرق القرآن، تعلم القرآن بس. ولذلك يعني إما لفهم خاطئ في النصوص النبوية، أو في نصوص مندسة، لكن كلام الله لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، لأن ربنا هو اللي يتكفل بحفظه، لم يتركه للناس. ولذلك علينا هذا الذي نحض عليه ونحرض عليه ونحث عليه، أن نتمسك بهذا الكتاب، نطلع عليه ونقرأ ما فيه. كما ذكرنا ليس بالشرط أن تحفظ، كان ربي سبحانه وتعالى كان مفتاح عليك وعندك استعداد وحفظت هذا المنع، وإلا فلا تترك نصيبك منه، فاقرأ وتدبر واستفد، ويكون معك الخير والبركة والفوز في أي اتجاه وفي أي مكان، وفيه سعادة الدنيا والآخرة. أسأل الله تعالى أن يوفقكم وأن يبارك جمعكم، وأن يبارك في من كان سببا في هذا اللقاء المبارك، وأن يوفق الجميع لما فيه الخير والصلاح. السلام عليكم. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: حامل القرآن حامل راية الإسلام. فبارك الله في شيخنا على حمله هذه الراية المباركة، وبارك الله في هؤلاء الشباب حملت راية الإسلام أيضا، وحملت راية ليبيا الحرة بالنجمة والهلال الحمد لله إلى آفاق العالم إن شاء الله، والعربية والإفريقية والعالم كله إن شاء الله، ومن انتصار إلى انتصار. الآن أود أن أتكلم ببعض الكلمات مختصرة عن سبب هذا اللقاء المبارك، وعن ما نرتجيه من هذا اللقاء المبارك. سعدنا في دولة الإمارات العربية المتحدة كجالية ليبية وكأعضاء السفارة والبعثة الدبلوماسية الليبية بحضور هؤلاء الشباب الأماجد، أبطال كرة القدم وأبطال رياضة الشطرنج. فتجتمع الرياضة البدنية والرياضة الذهنية، وكلاهما كما قال سيد الشيخ الفاضل مبنيان على الرياضة الروحية والقرب من الله عز وجل والدعوة إلى الله عز وجل. فنحن نسعد بحضور هؤلاء الشباب، ونشكر دولة الإمارات العربية المتحدة التي أتاحت لهؤلاء لهؤلاء على التجهيز للبطولات والمشاركة في البطولات العربية. الفريق الوطني أو المنتخب الوطني لكرة القدم سيتجه إن شاء الله في أيام قليلة إلى الدوحة بدولة قطر الشقيقة للمشاركة في الدورة العربية، والتي نرجو من المولى عز وجل أن يمن فيها بالانتصار
والنصر المبين لمنتخبنا العزيز، ثم يتوجهون إلى البطولة الأفريقية والاستحقاق البطولة الأفريقية في غابون وغينيا الاستوائية. ونحن الحمد لله يعني هناك شيء عجيب في هذه الثورة المباركة، ما من مجال يدخل فيه الشباب الليبي إلا وينتصر والحمد لله. أذكر